الله قلب زينب، السلام على قلب زينب الصبور. تخاطب أخاها الحسين تقول له ودي أوصل مصرعاك وانجدل وياك، لكن ايش بيدي لازم ذياليته، لو يقدر السجاد ينهض كان جيناك، خدك نوسده وبالدمع نغسل الطبرة، تدري الغربة الضعضع عزوم الرجاجيل، وانا وحيدة وعايلة ومجبل علي ليل، وخوفي ضعنا من الصبح من كربلا يشيل، وتظل عارب هالفلا واحنا ضعيفة، قالها بلا تجهيز لازم يتركون، وباكر تمر بي الضعينة وتنظروني، وانتي خواتي جاردتوا توصلوني، مجبل عليك الليل جيب الفاطمي، وان كان يمي تقدرين تجين لا باس وتوصلين المشرعة يم الأخو وتوصلين المشرعة يم جسد عباس، طلعوا بسواد الليل يستركم عن الناس، ولزم الصبر يا عزيزة الزهرة الأمر لكن أخبرك كان جيتي يا حزينة، شوفين جسمي بالهنادي وحسينا، جسمي بالهنادي موزعينه، بس الوديعة بس يا الوديعة لا تجي يمي سكينة، خايف قلبها يذوب من شوف الجراحة، عاين أعضاي موزعة ومفترش رمضة، وما أقدر أصد عن شوفها وطرفي أغضى، ولو شفت عبرتها تهل قلبي يتلظى، وجدي عليها يزيد من تجذب الحسرة. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى أختك وشريكتك في العزاء والمصيبة زينب، ورحمة الله وبركاته. والفاتحة مع الصلوات. اللهم صل على محمد.